اليوم يوم عرفة من الأيام العظيمة الذي يعد من أعظم الأعياد لأولياء الله الصالحين، وإن لم يدرج اسمه يعني في الأعياد، لكنه في قيمته وأثره ولا يقل شأنا وعظمة عن الأيام الشريفة، بل نستطيع أن نقول أن يوم عرفة في الأيام كليلة القدر في الليالي، هكذا عظمة هذا اليوم. لا يختص طبعا عرفة، لا يختص بمن يقفون في جبال عرفة يعني في مكة الحجاج أبدا. نعم المكان هناك له خصوصية، يعني جبال عرفة والموقف في عرفة له خصوصية من الفضل والشرف أكيد، لكن لا، هو يوم عرفة كزمان هذا عيد لجميع عباد الله الصالحين في شرق الأرض وغربها. ولست مبالغا يعني حينما قلت أن يوم عرفة في الأيام لعله كليلة القدر في الليالي. وإذا أردنا نتوسع أكثر ونقول أن العشرة الأولى هذه من ذي الحجة في الأيام هي كشهر رمضان في الشهور. هذا ليس يعني دعوة أدعيها، وإنما نأخذه من كلام المعصومين سلام الله عليه. شهر رمضان ماذا نقول عنه في الدعاء؟ وهذا شهر عظمته وكرمته وشرفته وفضلته على الشهور، هكذا نقرأ في دعاء شهر رمضان، وبنفس الكلمات نقولها عن هذه العشرة الأولى من ذي الحجة. اللهم هذه الأيام التي قد فضلتها على الأيام وشرفتها قد بلغتنيها. فنفس الكلام الذي نخاطب به شهر رمضان نخاطب به هذه العشرة الأولى من ذي الحجة. فإذن هي في الأيام، اللهم هذه الأيام التي فضلتها على الأيام وشرفتها قد بلغتنيها. لاحظ يعني خصوصية هذه العشرة الأولى من ذي الحجة وشرفها على بقية الأيام كفضل شهر رمضان على بقية الشهور.